امهات. بسم الله، السلام عليكم. بسم الله يا فتاح يا رزاق يا عليم. جيب لكم الطابوري هذا الامهات، راهو 5 ب100، 5 ب100، incassable. فيه joint من تحت كما نقولوا حنا، ما يزلقش وما يزلقش. هذا فيه joint، تسمى تقدري ديريه معاك في الحمام، تديه كذا منه من هي. 5 ب100. هذا راهو في الشبوبي، وكاين deuxième تاعو ب10,000، وكاين هذا ب15,000 ثاني، يتلوط كذا منه من هي، بلا ما نقول لك. هذا ها هذا راهو يتلوط incassable، تطلع فوقه معايا. هذا راهو 15، وهذا 5 ب100، 20. وهذا تاع الولاد، هذا راهو ب 20,000، درفانه برك، درفانه برك. هذا راهو ب 20,000 تاع الكتاكيت والقطاطس وكذا ومنه من هي، بلا ما نقول لك مدام. هذا ثاني في الشبوبي يدير 30,000، هذا ثاني في الشبوبي يدير 25,000. زيد هذه الباسينه كاينه كذا منه من هي، بلا ما نقول لك. هذا ال bac راهم يقولوا الجماعة spécial المقالي وكذا ومن انا عجبني، يعني تاع potager. هسنا ندوروا الكاميرا باه نشوفوا. رد عليا، على بالي حمقتني. واش بيك مخلوقه؟ واش خير برك؟ سلام قناة شوف من دارك، تحياتنا. انا صولديناكم اليوم الميد هذو راه مسومة في الشبوبي وسلعه في الشباب، راح تعجب الامهات كذا منه من هي، بلا ما نقول لك. ب50,000 هذه، منه من تلقاها دير 70,000، 75,000 هكذا. عند العملاق راهي ب50,000 برك، يعني سومه في الشبوبي. سومه واش؟ سومه في الشبوبي. كثرنا ال partage. صباح الخير، ديما نقول لك نروح بصح والله الله من بعد بشوية بركيه. مرحبا بك. كثرنا ال partage باش تشوفوا العملاق بلاستيك السوقية، مادام تشوفي جديد. كثرنا ال partage. ابو علامة كثر ال partage برك. هذه قلنا ب50,000، d'accord. نزيدو نروحو نصوتيو لهذه، نزيدو نروحو نصوتيو لهذه. هذه كدا راهم يقولوا 40,000 في الشبوبي ثاني. هذه كذا من هي، الديكور هذا بلا ما نقول لك. les jouets هذه 300، 280 نحسبوها لك. هذه 650، هذا ب 400,000، d'accord. هذا ب 300,000 راه solde. هذا بقاو حبات الاخرين زوج نديرهم 300,000 راه solde. هذه يعني سومه في الشبوبي، d'accord. نزيدو نروحو لبلاصه خلاف. كل دقيقه، كل 5 دقائق، كل 10 دقائق تلقاي السلعة عند العملاق. كل دقيقه، كل 5 دقائق، 10 دقائق تلقاي السومه والسلعه. الامهات ركزوا معايا مليح. كاينه هذه شانيل دير 500,000، وكاينه هذه فيها سبع قجاره، وكاينه دير اللي فيها ست قجر دير 450. كثروا les partages. هكذا كما راك تشوف فيها، كاينه تاع القهوه، d'accord. هذه تاع القهوة كاينه تاع ستة، وهذه كاينه تاع سبعه، d'accord. ركزوا معايا مليح. وكاينه هذه الفكرة هذه فردي بلاصة 550. كاينه هذه ثاني الالكا دير 400. كاينه هذه تاع الخضرة ثاني نفس الشيء، راهم يقولوا دير 700,000. كاينه هذه ثاني نفس الشيء، هذه دير 620. هاو العملاق يهضر يقول لك السومه مدام. زيد جبنا لكم هذو تاع ال meuble هذو كذا من ومن، بلا ما نقول لك. امين سنتري هذيك، قلبها قلبها هذيك، إيه سنتريها باش يشوفوها الجماعه. ازرب، الجماعة يستناو قالوا قلبها. تشوف قلبها قلبها. شوفوا الاخوات، العمات، الجدات، الخالات، كذا من هي، بلا ما نقول لك مدام. كثري لي ال partage. حطها فوقها، تقدر ولا ما تقدرش تهزها؟ عاود قلبها فوقها. صحيت الصحبوب، تقدر كي تجي تهز حاجة toujours قول بسم الله، فهمت؟ toujours قول بسم الله، فهمت؟ كي تذكر اسم ربي راح يروح الشيطان واحد، راح يروح المنافق زوج، راك معايا؟ راح يغلبك ربي على الظالمين ثلاثة، راك معايا؟ كثر ال partage. أربعة، راح تنجح في حياتك خمسة، إذا ما نجحتش سلك على خير سبعة. كثر ال partage. المهم كلمة بسم الله ما عندي ما نقول لك فيها. كي وين تروح اسمع ربي قال لك اليهود لا يغيروا منا، اليهود لا يغيروا منا، يغيروا. قال لك ما حسدوكم النبي عليه الصلاة والسلام عن عائشة رضي الله عنها، تسمى الحديث هذا روته سيدنا عائشة، d'accord. قال لك ما حسدوكم اليهود إلا في شيئين: إفشاء السلام والتأمين. وشنو إفشاء السلام؟ كي تقول لواحد السلام عليكم، على بالك ربي ما مدهاش اليهود، اليهود عطاهم ربي كود يهزوا يديهم برك. راك معايا؟ راك معايا ولا ماكش معايا؟ صحيح. وحنا المسلمين عطانا ربي كود ان نقولوا السلام، افشوا السلام توادوا وتحابوا. والتامين كيف نقولوا التامين؟ يعني كي نقولوا ولا الضالين امين، راك معايا؟ امين نقولوا اخي مع بعضنا. ثم يخافوا بنو اسرائيل عليهم اللعنة. اما هنا معنا يتفرجوا بعض الناس هكذا شنو ما يدخلوش لل live باه ما نسمرهمش، d'accord. الامهات صحيت يقرعج بيا، يشتي يسمعوني، اسمع يشتي يسمعوني، راك معايا؟ وما يشتيش يتفرجوا فيا ولا يبارطاجي لي. كون يبارطاجي لي يخاف نولي كيما نقولوا حنا نولي مشهور. يخاف تطغى عليه. هو اللي نبيع غير في النيلو برك، ما ندير فيه والو، نبيع غير في النيلو. المهم ركزوا معايا مليح الامهات. هذه بقداش يا امين؟ 380. هذه 380. تقدر تجبدها لنا نزيدوا نعتوا لهم حاجة اللي وراي وراهم مدرق هذيك. بارك الله فيك، جزاك الله خير. وهذه قدا دير؟ 380. وهذه قدا دير؟ تقدر تحلها لنا يشوفوها من الداخل. نحلوها. من حلنا هذه برك، حلنا هذه برك. الامهات ها هي فيها ثلاث طوابق، d'accord. صحيت الصحبوب، صحيت الصحبوب. زيد cintré الاخرى، cintré هكذاك بحري برك، بحري برك. زيد ميل هكذا الفوق هكذاك. ديما خدم بالذكاء. العنف ما تخليهش، العنف خليه للصاروخ والبن ثابت. ايه العنف خليه البن ثابت، انت ما تستعملش العنف، d'accord. ديما استعمل الذكاء برك، خدم بالذكاء. زيد وهذا ثاني نفس الشيء، هذا 480. وهذه 480. وهذه 480. صحيح. تروح نروح للبلاصه خلا فيها ال pas de chaussures، يعني هذه تاع الاحذية الامهات بلا ما نوصيك. نعت لهم هذيك تاع البلاستيك ترش قداه فيها واحدة. بسم الله ما عزك يا وجه الله. وزوج 4 6 زوج 4 6 زوج 4 6 18. تسمى راه يقول لك 18. هذه تاع العرايس، spécial العرايس. كثروا لنا ال partage برك. العرايس ما كاينش مرة. ربي يهنيهم وكل، ربي يهني امه محمد كامل. سمعت شحال وصلت الزبير؟ مازال ما جاش. كثر ال partage برك. المقاطعة تاع ال live نعتذر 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 نعتذر. سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي. ها روح زيد نعتذر من ال porte-chaussures هذه، نعتذر من ال porte-chaussures هذه. هذه قداش السعر؟ هذه السعر صح راه يقول 120. 120. سنتريها من هي. زيد نعتلم هذيك تاع الفراشة بقداش هذه؟ تاع الفراشة قداش هذه السومه؟ 350. 350. سكرها تشوف باش يشوفوها الامهات. صحيتو. زيد نعتلم هذه بقداش؟ هذه spécial للاحذيه برك الام. هاي باطا تاع لندن. ها واش قلت لك؟ سمعت صوت الزبير يا قطيم. يا وش حساسية جينا يجيب لنا سلعه قدنا الفم قريب ما جاش. زيد نعتنا تاع الاحذية، كملنا تاع الاحذية، كملوا مع تاع الاحذية. لولو ليدي ال porte-manger اللي حطيتوها صباح في story زجاج، وشحال السعر تبيعوا بالوحدة ولا ب la série؟ نبيعوا غير ب la série الاخت. هذه نقولوا 120. ونقولوا لهم هذه ب 100,000 عليها 12%. نعتها لهم، حطهم تول بعضهم، حطهم تول بعضهم. يعطيك الصحة، بارك الله فيك، جزاك الله خير. هذه راهي سلعه في الشبوبي ب 100 120 سنترين في بلاصتهم. وهذه بقداش تاع الخضرة؟ هذه قداش اللي مع رمض؟ هذه ديرها ب 120. d'accord. هيا روح سنترين، زيد جبد لنا خزانه تاع ال solde. روح نركزوا غير على ال porte-chaussures تاع الاحذية برك. ال live هذا نديرو spécial الاحذية. روح لط قد هذه السومه تاعها. نعت لهم طرش حبه، حلها طرش، حلها طرش، يشوفوها الامهات. حلها هكذاك صحيت. واحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. هذه ماشي spécial برك غير الأحذية مادام. يعني اطلع فوقها تشوف، اطلع فوقها. كاين امهات ما يفهموهاش. اطلع فوقها. 150 كثر ال partage. ارحي اللوز، ارحي اللوز. 850. اصبر عيسى من داير live. تا عيسى انا نقول لهم دايرين live وهو يفزد لنا في ال live. سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي. كثروا لنا ال partage الامهات. 850. واش فيها ال couleur؟ فيها القهوي. ال couleur واش فيها؟ ها ال couleur راه يقول لك فيها القهوي وفيها ال gris الذهبي، فيها ال gris، فيها البيج، وفيها البيض. والتوصيل وين كاين؟ توصيل 58 ولاية. صحاب الجملة واش يديروا؟ يتصلوا بينا بالخاص، واتساب، الانستغرام. تحياتنا، السلام عليكم.